أعزائي الكرام، هناك شيء ما يتحرك، سنكتشف سوا ما هو. هناك شيء ما يتحرك، سأكتشف ما هو. أنا جالس تحت الشجرة في الظل، فسمعت صوت، سنكتشفه. لاحظوا ماذا وجدنا. إنها سلحفاة. لاحظوا ماذا وجدنا. إنها السلحفاة. إنها السلحفاة. أظن أن فيديو اليوم سيكون مميز. لماذا؟ لأنني وجدت هذا السلحفاة في الطبيعة. سأشاركه معكم أعزائي أحبتي الكرام. إنه يتمشى ببطء. هيا تحرك تحرك يا ولدي تحرك، فأنا لن أؤذيك، فقط سأقوم بمشاركة تفاصيلك، سأقوم بمراجعتك وكأني أراجع هاتف مع الأصدقاء حتى يتعرفوا على السلحفاة. فهو مسالم، لا غير مؤذي. لاحظوا لاحظوا أعزائي، هذا هو السلحفاة. هذا رأسه، له 4 أرجل. لاحظوا شكل أرجله كيف هو. ويمتلك جسما قاسي، وهذه الهندسة الرائعة الموجودة على ظهره. لاحظوا، وله ذيل، له ذيل كما تلاحظون. تعيش عليه بعض الفطريات كما تلاحظون، تعيش عليه. سأقلبه وأتركه يذهب في حاله كما تلاحظون. إنها السلحفاة الآن هي التي تحمل الكاميرا. وضعت الكاميرا فوق رأسه وهو يتحرك. لاحظوا، سأحاول أن أصوره من شتى الجوانب. آتيه من الأمام وأصور. هيا أخرج رأسك أيها الجميل، أخرج رأسك أيها الجميل. لا تبخل علينا، لا تبخل علينا يا أخي، لا تبخل علينا يا أخي. أخرج رأسك، أخرج رأسك. قل للأصدقاء مرحبا. تكلم. إنه يخرج رأسه، إنه يخرج. سأتي من الخلف حتى لا أزعجه. اتركه يتحرك. سلحفاة جميلة في هذه القيلولة. كم هو رائع هذا السلحفاة. أظن أن فيديو اليوم سيكون مميز، سيعجبكم أكيد. إنه يمشي بين الأزهار. متجه إلى تلك الزهرة. إذن أحبتي، سنتركه يذهب في حاله، لن نؤذيه. إذن كان هذا فيديو اليوم. إذا أعجبكم اشتركوا في القناة ولايك للفيديو. لا تذهبوا بعيدا، ما زال هناك العديد من الفيديوهات
في هذه الطبيعة الجميلة وفي هذا الفصل الجميل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.